السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنهضر فيها على لي نوسيون دو باز دو لا جيومتري دون لو بلان. نهضروا غير على لا باز اللي غنخدموا بها من بعد. غنبداو بلا دغوات. لا دغوات لا بروميير شوز كون دوا سافوار سور لا دغوات هي ان لا دغوات كيكون اليميتي دو سي دو كوتي، ما محدودش من هاد الجهه ولا من هاد الجهه هادي، كيبقى غادي واخا رسمتو صغير راه غير محدود اليميتي. La deuxième chose, خدي deux points A et B. Le point A se trouve sur la droite D, la droite D. Le point A se trouve sur la droite D. On dit que A appartient à D. يعني A كتنتمي للمستقيم، كاينة على المستقيم. Donc كنقولوا بلي A appartient A D. هذه اون فراز. الا بغينا نديروها بلي سامبول ماتيماتيك اش كنديرو؟ كنقولو اون ايكري A appartient à D. دونك هذه هي هاد لا فراز هادي، هذا هو appartient. نديرو بحال الاورو. دونك A appartient à D. B donc ne se trouve pas sur la droite، كاينه في l'extérieur يعني خارج المستقيم. كنقولوا B n'appartient pas à D. B n'appartient pas ولا بغينا نديروها بلي سامبول اش كنقولوا بلي اون ايكري بي كنديرو بحال ابارتيان وكنديرو سلاش هنا نابارتيان با ا دي. دونك هادو لي سامبول، هذا ابارتيان، هادو اللي خصكم تعرفوا، هذا نابارتيان با ا دي. ولا شفتوا واحد القضيه هنا ان لا دغوات كنديروها اونتر بارونتيز. دونك خصني نديرها اونتر بارونتيز. باغ اكزومبل الا قلت لك لا دغوات سي جو برون دو بوين، il a خديت deux points A et B par exemple. à votre avis شحال من لا دغوات غادي يدوز من A B؟ إلا جيتي نرسمو لي دغوات اللي غيدوزو من A و B غنلقاو اون سول دغوات. دونك par deux points A B غيدوز عندي واحد لا دغوات اللي غادي يدوز من A و B. دونك par deux points donc هذه لا بروبريتي الاولى، بروبريتي par deux points distincts مختلفتين، يعني ما يكونوش نفس النقطة. distinct pas A et B passe une seule droite, une seule droite، يعني من جوج النقاط يمر مستقيم وحيد اللي غادي يدوز من دو بوين A et B، دو بوين ديستانك ولا ديفيرون، يعني ما يكونوش لو ميم بوين. حيت الا خدينا واحد لو بوين، الا خدينا بوين واحد باغ اكزومبل، هاد لو بوين هذا شحال من دغوات غادي يدوز من هاد لو بوين؟ راه الانفيني دي دغوات. غيكون عندنا ها واحد ها واحد، نبقى غادي يعني ما لا نهايه من المستقيمات غيدوزو من نقطه واحده. ولكن ملي كيكون عندنا دو بوين كيدوز منهم اون سول دغوات. هادو الامور اللي خصنا نعرفوهم. الا بغيت مثلا نسمي هاد لا دغوات هادي كيدوز من A و B، دونك غنسمي لا دغوات A B اونتر بارونتيز. راه خصني ندير لي بارونتيز باش يتسمى اون دغوات. نقدر نسمي A B، نقدر نسميه بي ا. دونك عندي لو دغوا باش نسميه اللي بغيت بي ا ولا ا بي، ماشي مشكل. ولكن لامبورطون سي لي بارونتيز. حيت الا مثلا درت ا بي هكا، هاد ا بي هادي راه كنقصد بها لا ديستونس ا بي. هادي لا ديستونس، هادي سميتها لا ديستونس
ا بي. المسافة بين ا و بي، إلا كتبت هاد الرمز هذا يعني كنقصد به المسافة بين ا و بي من هنا حتى لهنا. إلا كتبت ا بي اونت كروشي، هادي كيفاش كنقراها؟ هذا سي ان سيغمون، هي قطعة، والقطعة شنو هي؟ محدودة من لي دو زيكستريميتي، من الطرفين. عندها هادي مثلا لو سيغمون، كنقراوه لو سيغمون ا بي، ولا سي ان سيغمون. إلا درت ا بي entre parenthèses c'est une droite، ممكن غنديرو ان سيغمون اون droite. هادو امور كاملين غيعاونونا باش نخدمو مزيان في لا جيومتري. Donc par un seul point elle passe une infinité de droite, par deux points distincts différents elle passe une seule droite. هادي la distance AB، le segment AB، la droite AB. هذا كنسمي غير على حساب شنو عنده، يعني واخا ما تعطينيش لا فيغور، الا عطيتيني هذا غنقول لك لا droite AB حيت عنده لي بارونتيز، عنده لي كروشي. لو سيغمون قطعه يعني محدوده من كلا الطرفين. ا بي هكا لا ديستونس ا بي هي الطول ديال القطعه ا بي. نقدر مثلا نلقى واحد عنده كروشي مثلا هنايا ا بي دومي دغوات، هادي اون دومي دغوات. نصف مستقيم محدود من جهة ا ولكنه غير محدود من جهة ب حيت عنده نقص. دونك مثلا هذا ا بي، هذا سيتون دومي دغوات ا بي، محدود من ا ولكن من بي غير محدود. لا دوزيام شوز اللي خصنا نعرفوها هو لي بوين اليني. لي بوين اليني اشنو هما؟ لي بوين اليني هما نقاط مستقيم، يعني تنتمي لنفس المستقيم. دونك لي بوين اليني بروبريتي de les points alignés, les points alignés sont des points qui appartiennent à la même droite، يعني يكونوا كاملين في نفس المستقيم، وكنبداو من 3 points للفوق. Donc les points alignés sont des points qui appartient à la même droite، كيكونوا في نفس المستقيم. غناخدو دو زيكزامبل، وحده غيكونوا دي بوين اليني وواحد غيكونوا دي بوين نون اليني. فهاد ليكزامبل هذا الا خدينا لي بوين ا سي دي sont dans la même droite، donc elles sont alignées. Donc les points A, B, et D ne sont pas alignés. علاش؟ A و B و D رغم ان A و D كاينين في la même droite ولكن B ما كايناش معاهم. donc ils ne sont pas alignés. ne sont pas alignés. Les points A, C et D, les points A et C et D sont alignés حيت كينتميو لنفس المستقيم. sont alignés. دونك نتمنى انكم تستافدوا هادو لي نونسيون، وفي فيديو الجاي ان شاء الله غنكمل الباقي اللي بقينا في هاد لي نونسيون هادو باش نقدروا نمشيو مزيان في لا جيومتري. دونك نتمنى لكم كامل التوفيق والى فيديو اخر ان شاء الله.